الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله
الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कारी साहिबान जो तशरीफ़ लाए उनसे मेरी गुजारिश है कि वक्त का ख्याल रखें। स्क्रीन पर भी हमने